يا أمي يا لباب قلبي بروح أفديك يا أمي. الأم كلمة صغيرة وحروفها قليلة، لكنها تحتوي على أكبر معاني الحب والعطاء والحنان والتضحية، وهي أنهار لا تنضب ولا تجف ولا تتعب، متدفقة دائما بالكثير من العطف الذي لا ينتهي. هي صدر الحنان الذي تلقي عليه رأسك وتشكو إليه همومك ومتاعبك. أمك هي سبب وجودك على هذه الحياة وسبب نجاحك، تعطيك من دمها وصحتها لتكبر وتنشأ صحيحا سليما. هي عونك في الدنيا وهي التي تدخلك الجنة، هي التي تعطي ولا تنتظر أن تأخذ مقابل العطاء، وهي التي مهما حاولت أن تفعل وتقدم لها فلن تستطيع أن ترد جميلها عليك ولو بقدر ذرة صغيرة. أمي يعجز اللسان عن الكلام والعقل عن التفكير والقلب عن التعبير، ولكن أرجو أن تقبلي مني هذه الكلمة، أحبك أمي. أمي يا نبع الحنان، يا صوت الأذان، يا ضوء يسرقني من بين الأصحاب، من بين أضواء المدائن، من مطرات العواصم، مرددا لحن الحنين وأغنية العودة. أمي الحبيبة، أهديك قطرة من الخليج وزهرة من بستان الأريج وكلمات حب من قلب البهيج، حفظك الله يا أمي. أمي في صدري تختنق الكلمات وفي عيني آلاف العبارات، فتقبل مني التحية ومن الله السلام. أمي الغالية، أبعث لك باقات حبي واحترامي وعبارات نابعة من قلبي، وإن كان حبر قلمي لا يستطيع التعبير عن مشاعري نحوك فمشاعري أكبر من أن أسطر على الورق، ولكني لا أملك إلا أن أدعو الله عز وجل أن يبقيك ذخرا لنا. أمي أنت مثلي الأعلى في الحياة، منك تعلمت كيف أكون إنسانا. أمي عندما تبتسمين فحين أشعر بأن كل الدنيا من حولي رائعة وجميلة، وبأن السعادة والخير يعم جميع أرجاء العالم. فيا رب لا تجعل الابتسامة تفارق شفتاها أبدا، إلى من تجرعت كأس الشقاء مرا لتسقين رحيق السعادة، إلى التي ضحت بالكثير من أجل أن أحيا، إلى الذكرى الحية في قلبي، إلى الشمس التي أنارت دربي، إلى من أرى من خلال ثغرها الباسم جمال الكون ولذته، إلى الصدر الذي يضمني كلما ضاقت بالدنيا وأحاطت بالمخاطر، إلى قمر الذي لا يغيب وشمس التي لا ينقطع دفئها أبدا، إلى أغلى وأعز مخلوق عندي، إلى أمي الغالية. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على اشتراك ليصلك كل جديد.